This is the emergency broadcast system. The CDC is advising that you stay in your home only. We show up. La famille, bien, je sais que ربطت عليكم بزاف وبزاف ولكن اسمع I'm very happy, I'm very فرحان, I'm very content. كاميرا جديدة, ماتيريال جديد, غتكونوا ديتو البال ديجا غير في الميكرو, بعد غادي تكونوا سمعتوا الصوت ان بو ميو حتى في لا كاليتي ديماج, غادي تشوفوني ان بو بلو فلويد باسكو انا تعرفوني تنموت على 1080 60 ايماج بار سكوند 60 ايماج بار سكوند دونك سي فلويد, تشوفوا يدي كي تتحرك. وهاد لا كاميرا تتصور حتى 120 ايماج بار سكوند, غير عندي شي مشكل مع يوتيوب, حاولت نجرب تندير دي تيست مي 120 ايماج بار سكوند ما بقاتش تقرا عليا في يوتيوب. دونك تنشوف مع الدري اللي كيصوب لي مينياتور هو اللي قال لي اين لوجيسيال نخدم به, ومازال خصني نشوف معاه كيفاش اكسبورتي لي فيديو باش تقرا لي 120 ايماج بار سكوند سي بوسيبل. المهم ما نطولش عليكم بالهضره, انا فريمون فرحان باسكو توحشتكم, توحشت لي كومونتير ديالكم. دونك خليو لي لو ماكسيموم دو كومونتير كنتو فرحانين انني رجعت لي فلوغ. غادي نرجعوا لي زونطرينمون دابا الصيف. جو سي كو الصيف كل اكثريه اون فاكونس, ولكن واخا هكاك حنا اون غارد لي زونطرينمون ديالنا, اون غارد لا روتين ديالنا, وحنا دابا ديريكسيون الخدمه, هاطين الخدمه. والجبيري اخويا زوين ترجع لونطرينمون والله. قول تشوف الكاميرا الجديده. اوه بصحة ناري هذا هما الوقف علينا هذا. بحال بيسبس دوبل بيسبس خو الطريق بعد صحيح ندير لا كلين. خو الطريق هاد صاحبي تدير لهم الزحام تما. حنا ملكيين اصاحبي, ملكيين. سي عندك بروسي هنا يلا حيد بروسي مخالفة. غتدير لينا هذا وين بروتين بار. فين الجبيري اخويا عرفتي واحد لاسونساسيون واش كتريني شريت عندك ترينش سير صاحبي, سير خويا الطريق, تسير خويا الطريق. عندك ترين ستر وتريسبس كلاسيك, سيونس كلاسيك ديال ساعة. خصك انا غيضرك. واش انت علاش حابس الطريق علاش نسولت لك الموطور. حيد داك الموطور. حيد صافي الجبيري اقسم الله دابا الجبيري كيتعصب. ايوا تريسبس كي داير باش ندوز السميطه حنا ضربت اخويا 3 زيكزارسيس ديال لي بيك وجوج ديال التريسبس خفيف داكشي شي خفيف بازيك كي داير. رجع لونطرينمون مزيان ما تقلتش خفيف. والله الا صافي. ولكن ضربت شي 6 دي سيري ديال ديفلوبي كلشي بالبار معلم. كاين البارا هي اللي خدامه. دونك نقضيو غرضات هاد النهار هذا. غادي بلاتي خصني نجبد لوكاليزاسيون نمشيو عند السيد ديال لي بروتين. غادي نشوف واحد فورنيسور جديد للبروتين بار. دونك سي دي كومبليمون اليمونتير, مكملات غذائيه اللي كيجيو من الميريكان. غادي نخدموا بون مارك امريكان. دونك غادي نمشيو نشوفوها, و ان ميم طون هي اللي غادي تكون حتى سبونسور ديالي انا, باسكو كيف عرفتوا بدلت سبونسور باسكو دوك الناس اللي كتخدم معاهم ماشي سي با ماشي دي جون معقولين, دي جون فيهم التخرويض وانا ما عنديش مع التخرويض. دونك مابقيتش غادي نخدم معاهم. دونك غنخدموا مع هادو. والجبيري تا هو غادي يمشي معنا يشوف هادشي ونشوف هادشي اللي غنبروبوزي عليه بور البروتين بار ولا كارت جديده. غنخدموا بهادشي امريكا. حاولنا نقضيو الغرض. دونك العمر شنو خدينا لي زاسيت خديناهم بواحد الفطور جديد. واحد الفطور غادي نحطوه في لاكارت. دونك كنا باغيين ليه شي طباس اللي يكونوا شويه كبار. دونك خدينا هادو. ما عرفتش لا ماتيير شنو هي اكزاكتومون, مي زوينين اللون ديالهم زوين, حتى لا تيكستور تا هما زوين. فوالا خدينا شي لعيبات هنا ديال لي صوص وشي تخربيق. هادشي اللي خدينا في الصدر العمر. والحال بدا كيسخون اصاحبي. خدينا واحد المقيله مقيليله بوال بوغ لي كريب. نمشيو دابا نمشيو الاورانج. اليوم الجمعة. دونك الجمعة شحال اليوم في لا دات اكزاكتومون؟ اليوم اوني لو فوندردي 7. دونك 7 اوت. انا كيف قلت لكم في لا ستوري انستغرام لقيت الحل باش نبدا ندير لي فلوغ هي نبدا نجمع نهار بنهار, باسكو كاين شي نهار ما تنديرش بزاف د الحوايج وانا ما تنبغيش نعطيكم شي فلوغ يكون ممل. داكور انا براسي ما تنبغيش نتفرج في حاجه اللي غادي تكون ممله. دونك كنت تنبغي ننتظر ان تكون شي حاجه انتريسونت اللي تصور باش ندير فلوغ. مي دابا لقيت الحل. نقدر باغ اكزومبل اليوم واخا ما عنديش بزاف ديال الحوايج انتريسونت, حيت تعرفوا لونطرينمون الخدمه الماكله الناس, لونطرينمون الخدمه الماكله الناس, داكشي اللي كاين. دونك نهار تكون عندي شي حاجه غادي نفلوغيها
ونحبس الغد ليه تكون شي حاجه نفلوغيها ونحبس فوالا نديرو بحال هكاك. دونك اليوم عندنا غرض متقدا ما قديتش نفطر دونك شنو درت صوبت ان فطور رابيد. دونك هنا عندي درت الحليب تو سامبلومون تنخلط معاه الافوكا تنخلط معاه البنان تندير معاه لاوي. دونك عندي هنا واحد لاوي شوكولا بيركاويت تنطحن هادشي كلشي وتنشربو. فوالا عندي ان شيكر فيه سورس دو بروتين سورس دو كاربز و سورس دو فات. دونك عندي اللي خاصني هاد الصباح هذا شنو خصنا نديرو. دونك هاد الكاميرا اللي تشوفوا لا كاليتي ديالها كيفاش دايره بغيتي نشوف واحد البلان طق مورايا. شوفوا مورايا فوالا شوف مورايا كيفاش كيبان مزيان نت. وشوف دابا فهمتي فوالا كيرجع فلو عرفتي كاين شي لعيبات في هاد الكاميرا الله يسر. دونك الصوت تكون تسمعوه مزيان دابا. دونك المشكله ديال هاد الكاميرا كتقامت عليا الزباله ديال الفلوس ودابا عاد خاصني نمشي دوك الفلوس ها هما هزيتهم باسكو الكاميرا جاتني من فرنسا. دونك الفلوس ها هما الفلوس خاصني دابا نمشي نصرفهم اون اورو حيت الواحد هو اللي تسخر ليا. دونك جاب ليا من تما خلصها هو انا مازال ما خلصتهاش ليه. دونك عندي هنا الدرهم وخاصني نمشي دابا نصرفها اون اورو باش نعطيها ليه. وجد راسك عطيني واحد الشيكات عرفتي ما كينسني. عرفتي شنو نسيت اهم حاجه غادي نتصرف ونسيت اهم حاجه تا فلوس. ديال قلت لك خصني نصرف يلا ندير ونسيت اهم حاجه. نسيتي الفلوس. لا نسيت اهم حاجه اللي غتخليني نصرف الباسبور. نسيتو حلو خلينا نصرف ديالك واش هازو معاك هازو معايا ويلي كاين شي واحد كيهز معاه باسبور عندي بوطاكو داري الجبيري اللي كيهز معاه باسبور بحال والو شي نهار بروتين بعد صيفطو لتركيا ولا صيفطو للطاليان يدبر لينا على شي محل. ولكن دي اكسبيري واقيلا بلاتي شحال هي قديم هذا. شنو هي غندي غام اللي ما كتقطعش. شوف حلف والله دابا هادي خدامه اديسيون ليميتي هادي ما عطيهاش ليك ليميتي وماشي الفيزا. شوف ما باسبور كتقطعش هادي واخا تحاول تقطعها ويلي والله دير هاك شوف هادي دابا اديسيون ليميتي هادي دابا شحال ساويه خويا دوز عليها واحد 30 عام ويقول لي نعطيك واحد 100 مليون ونبيع عليها. شي الناس كيفاش كيدير بروتين ما اكسبيري والله. واش الفيزا ولا الباسبور اللي اكسبيري والباسبور ولكن كتصرف باكارت ناسيونال. ولا محال سي البنك نسولو شنو نسولو بون شفت السينيو عاوتاني هي عيط لي مونستر ديال لاكيس. في اخبار كاين شي كاس جديده باقي ما خافش غتكون بوزداج. دونك مشينا صرفنا عن خايف كنت باغي نعلق لك ولكن هاك تجيني حي الله يحفظك خاف كتاب. دونك مشينا صرفنا مشينا لواحد الاجونس بيرو دو شونج لا باسبور لا والو حتى لا كارت ناسيونال ما شافوهاش غير هي ليكسبليكاسيون اللي عطاتنا قالت لنا واش غادي تسافروا. حتى انا في الاول قالت لك لا ضروري باسبور وكنت غادي حيت نسيت الباسبور كنت غادي نعيط لشي واحد باش يصور ليا مي الساعه من بعد قالت لك لا بلاش حيت سحاب ليهم انا كنت غادي مسافر ولكن ما مسافرش خصني غير الاورو باش نعطيه للسيد اللي جاب لي الكاميرا كاين في المغرب بغى الاورو نعطيه الاورو انا ما مسافرش. دونك محتاجو لا باسبور لا كارت ناسيونال. ابخي ما عرفتش كيبان لي شي بحال مدرح شويه. جابت الفلوس جبتي الفلوس عندك يديهم لك كيبانش بحال شي مدرح هما هكا نشوف لك خليها لي اكزامينيها. دونك هنا عندي 800 اورو 800 اورو دونك ليكيفالون ديال 8000 8800 درهم باش تقامت عليا الكاميرا تنانفيستيو باش نعطيكم شي ايماج مزيانه. دونك حنا قضينا هذا الغرض باقي غرض واحد اخر هما ديال اورانج اللي سخسخونا شحال حنا تنتسناو مكوموندين عندهم تقريبا 3 مليون ديال التليفون 3 مليون درهم ديال التليفون وباقي مصيبه اخويا شنو غنديرو معاهم مصيبه. دونك عيطنا اليوم ما كيجاوبوش دابا غادي تكون وقت الغداء. دونك انا اش بقى لي دونك دابا غادي نمشي للخدمه غنمشي للخدمه دابا الوحده غادي نمشي نخدم حتى ديك جوج 3 عاد غادي نمشي نتريني. واليوم عندي معايا واحد الكيست واحد الانفيتي اللي عزيز عليكم اللي غادي يتريني معايا اليوم وغادي يرجع معايا لي زونطريمون وغادي نترينيو معاه اليوم. سلام لا فامي لاباس عليكم كلشي لاباس عشرة مباركه باقي كتقول لا فامي ولا لا فامي بيان و بيان
زدتي بيان كنت بيان سترا تروزيام لا فامي بيان راك الله الا توحشنا نتخيموا معنا ديما كيسولوا عليك والله ديما كيسولوا عليك. انا موجود. دونك حنا في لاصال ديال باساج فيتنس مارينا لا مارينا هادو عاملين بالماء هادو لا والله حتى فيهم الماء بالله شو تبارك الله عرفتي من كيشبو ها عرفتي من كيشبو لمن ولا لاش لمن كيشبو لمن كيشبو لمن تتحبس تكون شي اي ديزابوني شبالك غادي نمشيو لاسمانس ديال الكتاف ها شحال اكزرسيس 5 لا 6 باقي عاقل على شحال قدام شحال اللور شحال قدام لاتيرال زعما اكزاكتومون ما تفهمنيش كلها كيفاش غيفهم جوج اخويا قدام وجوج هنا الله يسمح لك اخويا الجمهور. دونك غادي نبداو بعدا غنبداو بواحد لي شوفمون غادي نمشيو على دي زالتير فريمون خفاف تنديرو لاتيرال تنديرو القدام تنديرو اللور 10 10 10 تنديرو واحد 2 ولا 3 ديال السيري باش نسخنو مزيان وعند ديك الساعات ناتاكيو لاسونس ديالنا وهي غادي نحاول ندير لكم بون لا صال فيها موسيقى دونك واخا ندوي واخا بالميكرو انا غادي نجرب ندوي شويه بالميكرو نشوف واش الصوت غادي يتسمع مزيان مي او كاو بصحه الله يعطيك الصحه شي كاميرا جديده نسيتها عرفتي كي تتبان دوبل في انا سكيماتير هاد اللعيبه هذا. وانا مشوكش شوف يا من نشوف دابا في الكاميرا انا كنشوف الفوق كيشوف في الميكرو ميكرو الميكرو هذاك باش كيفلتري باش الا كان ريح ما يتسمعش فهمتي دابا داكشي يكون خويا تنانفيستيو كلين دابا، كلين دونك اش كنت نقول لكم فوالا دونك غادي نمشيو على ان مونتاج Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with the same wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sit in class, always wondering why I learn the same shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them. غادي نمشيو على السيري الاخر دونك درنا 4 ديال السيري بدينا ب 10 كيلو درنا 2 ديال السيري ب 10 كيلو وسيري ب 12 كيلو والسيري ب 14 دونك بحال ديفلوبي ارنولد صافي كتخلي يديك تخليهم من تحت وتطلعهم صعيب بزاف ب 14 كيلو غادي تكرر greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah. Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah. And I'm not playing any more games. Either put me on the charts or I'll put you up in flames. Better recognize art, cause I don't forget names. Should've seen me from the start, coming at you like a train. Think I'm about to fall apart every single fucking day. Seeing all these damn stars with my well-deserved fame. And I spit these gold bars while they spitting out shit. Man, I give this shit hard, but it gives me back pain. I wanna be a spectacle, they skeptical. But man, I got the chemical, exceptional. I do it all intentional, professional. So I can make that decimal incredible. I'm not thinking, man, they're saying that I've gone insane. I'm not ever gonna make it cause the game has changed. I'm not good enough, man, no that's not okay. Tell me that shit again and I'll stop your I just brain. wanna be the greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah. Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah. Now wait. شوف الله يعطيك الصحة شوف عرقنا دونك درنا ما درناش 6 تمارين جو بونس كنكونوا درنا شي 7 ياك درنا شي 7 ولكن ماشي توت لي سيري درنا فيهم 3 لي سيري كاين اللي درنا فيه ماشي توت لي زيكزارسيس ماشي لي زيكزارسيس كاملين درنا فيهم 4 لي سيري كاين دي زيكزارسيس درنا فيهم 3 لي سيري لوردر كل مره تنبدلوا مره تنبداو بالقدام مره تنبداو بالجناب مره تنبداو باللور دونك دابا سالينا درنا اون بون بتيت سيونس غادي ندوزو لي زابدو دونك لي زابدو تقدروا في الاول تقدروا في الاخر مي هاد المره حنا غادي نساليو بهم وكيس ما مسكين ما سلخش في الحولي ديالو هاد العيد جالس كيسلخ في ماشي بحال الحولي سلخ لا يلا. لا كبيره على الحولي يلا يلا نعطيك لي Can't stop this, I'm obnoxious. And I'm honest, a novice with promise. Made monstrous, I'm conscious, but I'm nauseous. Think I've lost it, I've got it. Spitting all this, still I'm not it. I've got this, I will not quit. Man, I'm all in, balling on a budget. Man, I'm stalling, crawling, cause I'm nothing. But I'm all in, calling, I'll be something. Yeah, I'ma get it now, you can leave if you don't like it. Say it out loud, you believe it, you can bite this. Keep my head down and I keep on going timeless. Make it somehow, I believe it when I write this. Yeah. شي تاخد في بوست لوي كيدوبا دونك لوي كيف ديما سكوب 11 ديال الواي مع شويه ديال الكرياتين جلوتامين لا مازال ما تناخذهاش دابا مابقاش عندي
قال لك دونك اش غادي ندير دابا؟ باقي عندي واحد الغرض خصني نقضي، خصني نمشي لعند سبارتا نوتريسيون باش نشوف واحد المكملات الغذائيه ولا غادي يكون نوفو سبونسور. دونك غادي نمشي عنده، غادي ناخذ شي لعيبات وديك الساعه غير نوصلوا للدار نديرو انبوكسينغ. فوكس عليا فوكس. تنقول لكم شي حاجه بزاف هاد الكاميرا هادي. نوفو سبونسور كيف شفتوا سبارتا نوتريسيون. دونك غادي نوريكم داكشي اللي خديت بوغ هاد الشهر هذا. ما خديتش كلشي، ما خديت غير داكشي اللي غادي نكون محتاج. بالنسبه لي زاسيد اميني اللي وداكشي كامل كارنيتين داكشي عندي. دونك ما خديتوش هاد الشهر، غادي تناخذ غير داكشي اللي تنحتاج. داكشي اللي تنحتاج ما عندي ما ندير به دابا، غادي يبقى غير معمر ليا هنايا. دونك حتى الشهر الجاي نوريكم داكشي اللي غادي ناخذ وندوي لكم عليه. دونك خديت عندي هنا بعدا دو شيكر دونك ديال غات ديال وان اب. كيف عارفين سبارتا نوتريسيون كيدخلوا دي مارك من الامريكان. داكور انا شفت داكشي ديال الواقع من الامريكان كيتحط نيشان لهنايا. ايفوجين اللي تسمعوا بايفوجين راه هي سبونسور ديال اندري تعرفوه تبارك الله قدو قداش هو كل سداري. عندي هنايا برولور دو غريس دونك ليبوسيد هذا ابارمون تا هو مجد. شفتي الفوكس كيفاش داير؟ وقولوا لي شي واحد فيكم يقول لي كاين مشكل ديال الفوكس. غنجربوا كيف درت لهم في ستوري اللي قبل. غنجربوا شوف كوردون، غنجربوا كوردون. والله يتدير الفوكس على الكوردون. شتي كي تنبان لكم فلو ما تندير والو، ما تنقش الكاميرا يدي هنا وكيدير الفوكس تبارك الله. ما عمرني ما خديت في حياتي ان بوستر تستوستيرون اللي كيبوستي التستوستيرون ديالك. دونك اول ما غادي ناخذو دونك غادي ناخذ هذا غادي نجربوه ونرد عليكم الخبر. ابارامون دابخي اللي قال لي السيد هو كياخذو ديك شي حاجه خياليه. دونك غادي نجربوه. لا كرياتين شحال هادي ما خديتهاش مي دابا غادي نعاود ناخذها. تناخذ ديما 5 غرام ديال الكرياتين هادي ديال غات 5 غرام كرياتين اللي تندير في الشيكل ديال لاواي. وبالنسبه للاواي اللي خديت هاد المره اللي غادي نجرب ولا غوم بالي خطير دونك سي وان اب. غادي نجرب هاد لا غوم كراميل توفي ماكياتو. دونك غادي نجربو. انا عزيز علي دي شي تخابيقات بحال هاد ليغو هادو عزيز عليا نجربهم. عندي هنا عاوتاني دي بوند هادو بالنسبه لداكشي ديال الديد ليفت. عندي بزاف ديال لي دوزات بحال هكا. دونك كاين بزاف ديال لي زاروم هنا شوكولا بور كاكاوات فريز كوكو بانان كراميل. دونك كاين بزاف ديال لي زاروم. وعندي هنا مازال هادو ديال لي غينور. المهم هادو غير عطاهم ليا باش نجربوهم على حساب البروتين بار. دونك غادي نجرب حتى انا وغادي نقول لكم. فوالا دونك درنا انبوكسينغ ديال داكشي اللي خديت. ما خديتش كلشي داكشي اوميغا 3 ملتي فيتامين داكشي تنوض لكم في الشهر الجاي فاش غادي ناخذو نديرو الانبوكسينغ. دونك فوالا نورمالمون سي تو هاد الساعه. نشوفوا كومون سا فا سباسي لا سويت ديال لا فيديو. دونك غادي نوريكم غادي ندير لكم فيديو على الماتيريال اللي انفيستيت عليه اللي حطيت عليه زباله ديال الفلوس باش نحاول نعطيكم فيديوهات دو كاليتي. دونك نحاول انفيستي على يوتيوب وعلى انستغرام. هي هاد لا نوفيل كاميرا اللي تنصور بها. دونك ما غاديش نصور بوحده اخرى سينو غادي يبان لكم الفرق في لا كاليتي. دونك اللي غادي نوريكم غير البواطه. دونك ميد فور فلوغينغ. راك شفتي لا كاميرا دايرين لي فلوغر فيها الفوكس. راه شفتوا فوكس خطير. حتى واحد فيكم ما عنده الحق يقول لي كاين شي مشكل ديال الفوكس. دونك اللي بغى يقلب عليها جو vous invite تسيروا قلبوا كتبوا سوني زد في 1 غتبان لكم ها هي مكتوبه هنايا سوني زد في 1. سيروا قلبوا على هاد لا كاميرا وشوفوا داكشي اللي فيها شي حاجه خياليه. دونك لا كاميرا بوحدها تقنت عليا 800 اورو كي شفتوا تقريبا 8800 درهم. عاد زيد عليها الميكرو ديال 800 درهم. الميكرو انا غادي نصورو وغادي نحطو لكم مع هادشي. فيو كاد الكاميرا فيها واحد اللعيبه زوينه بور لي فلوغور. سيتادير ما محتاج انك تشري بزاف ديال لي باتري. محتاج لك غير باور بانك. دونك عندي هنا باور بانك غنقدر غير نبرونشيها في لا كاميرا وتتشارجا. دونك هذا بالنسبه للانفستيسمون. وباقي التريبي تا هو شويه غالي ولا كارت ميموار. سورتو لا كارت ميموار خص تكون شي كارت ميموار تكون مجهده باش لي فيشي يبداو يترانسفيراو رابيدمون. دونك غير على هذا القبال هذا خاصني نعول على 15000 درهم باش تقام عليا غير هادشي بور لا كاميرا. وعند مازال عندي واحد تليفون اللي مكوموندي مع اورانج واللي كافسوني عليه شحال وانا تنتسنى فيه. تليفون بوحدو داير 1,700,000 دونك 17000 درهم تيوصلني الى وصلني وديك الساعه نوضي لكم. دونك واحد الانفستيسمون ديال تقريبا 3 مليون اللي حطيت باش نعطيكم كونتوني كاليتي في التصاور في لي فيديو. جيسبر يكون يعجبكم الحال. انا عاجبني الحال. الا عجبتك لا فيديو ان بتي بوز بلو. كيف قلت لكم لي فلوغ غادي يرجعوا دابا لقيت لهم الحل غادي نبدا نجمع ايامات بزاف. ان بتي بوز بلو بارطاجي. اش فو تري بيتو ان شاء الله بور نوفو فلوغ. خصني نتكيس نستقم هذا ساليتي.